عام 1971 كان الأمير تشارلز على خطوة من اتخاذ قرار كاد يؤثر في سمعة المملكة وقد يغير البلاد لولا تدخل الأسرة. أراد أمير ويلز حينها أن يتزوج السيدة كاميلا شاند، إلا أن الأسرة وبالتحديد والدته ملكة بريطانيا وقتها إليزابيث الثانية وأبيه الأمير فيليب ألحقه بالبحرية الملكية، وفي وقت قصير كان بإحدى رحلاتها في البحر الكاريبي، ولم يعد إلا بعد ارتباط كاميلا شاند بزوجها الأول أندرو باركر بولز. فهم قرار تشارلز وتصرف الأسرة المالكة يتطلب معرفة حياته والمسارات التي سلكها حتى وصل به الأمر إلى هنا. في 14 من نوفمبر 1948 ولد الأمير تشارلز فيليب آرثر جورج في قصر باكنغهام، ليكون آخر ولي للعهد يولد في القصر الملكي وليس في مستشفى. منذ اللحظة الأولى لولادته كان الجميع يعرفون أنه سيكون ملكاً ذات يوم، لذلك كان عليه أن يستعد ويتدرب لمصيره الذي لم يختره. حين ولد تشارلز كان جده الملك جورج السادس على رأس السلطة في بريطانيا، وكانت أمه الأميرة إليزابيث حينها في ولاية العهد. وحين كان في 4 فقط اعتلت أمه العرش بعد أن مات جده بسرطان الرئة في مفاجأة صادمة للبريطانيين، حيث لم يعلن أثناء حياته أنه مريض حفاظاً على سرية الأسرة، وهو تقليد أنهاه تشارلز فيما بعد. بمجرد اعتلاء الملكة إليزابيث الثانية العرش أصبح تشارلز ولياً للعهد كونه أكبر أبنائها الأربعة. مهام العرش أبعدت الملكة إليزابيث عن تشارلز كثيراً، للدرجة التي سمحت لجدته الملكة إليزابيث بأن تقوم بدور الأم البديلة له. حين بلغ تشارلز الثامنة أرسل إلى مدرسة في لندن كأول ولي عهد بريطاني لا يتلقى تعليمه في المنزل. سرعان ما تتغير المدارس التي يذهب إليها تشارلز قبل أن يستقر في المدرسة التي تلقى فيها والده الأمير فيليب تعليمه الأساسي في اسكتلندا. عام 1958 أعلن تشارلز أميراً لويلز، وهو المنصب الذي ظل فيه أكثر من نصف قرن، لكنه لن يتوج رسمياً بالمنصب قبل 11 عاماً من الإعلان، لأنه ما زال قاصراً. هذا التأخير سيكون سمة أساسية تلاحق تشارلز بقية حياته. المسؤوليات الملقاة على عاتق أمه الملكة أدت إلى اتفاق ضمني بينها وبين زوجها الأمير فيليب أشبه بتسوية تقضي بتوليها أمور البلاد، بينما يتولى هو مسؤولية الأسرة المالكة. سمحت هذه التسوية الضمنية للأب بأن يرسل ابنه إلى مدرسته السابقة غوردنستون الداخلية شمالي اسكتلندا عام 1962 التي لم يحبها تشارلز. كان فيليب يعرف أنها مدرسة صارمة والحياة فيها صعبة، لكنه أيضا كان يريد أن يصنع من تشارلز رجلا شديدا وصارما، لذا مع أنه ولي عهد بريطانيا لم يتلقى تشارلز أي معاملة مميزة داخل المدرسة. كان يشارك في النشاطات الرياضية التي لم يكن بارعا فيها، ولأنه طفل خجول وهادئ الطباع لم يستطع الانسجام في المدرسة التي تعرض فيها لكثير من التنمر والعنف من زملائه. هذا الاضطهاد أدى إلى ابتعاد كثيرين من أقرانه عنه خوفا من الوقوع معه في دائرة التنمر، ما أدخله في دائرة لا تنتهي من العزلة والاضطهاد. It is not often that you are invited to attend a recitation of your own obituary. And when it happens, it is invariably an event of excruciating embarrassment. I was tempted during the orator's address to cry non veritas, but I thought better of it. عام 1966 أرسل تشارلز إلى أستراليا للدراسة. أحب مدرسته الجديدة وأستراليا، وكان لهما الفضل في إنقاذ ما تبقى من سنوات مراهقته، لكن الرحلة لم تطل، إذ سرعان ما عاد إلى مدرسته القديمة بعد عام واحد.
فور إنهائه التعليم الأساسي التحق تشارلز بجامعة كامبريدج لدراسة التاريخ بدلاً من الالتحاق بالقوات المسلحة على خطى ولاة العهد السابقين، لكن ليس من المعروف إذا كان ذلك أول قرار يتخذه بإرادته أم أنه كان بترتيب من الأسرة. أثناء دراسته للتاريخ في كامبريدج تعلم تشارلز الويلزية استعداداً لإلقاء خطاب في حفل تتويجه كأمير ويلز عام 1969 قبل عام واحد من إنهائه دراسته الجامعية التي جعلته أول ولي للعهد يحصل على شهادة جامعية. الأسرة المالكة البريطانية الضمانة الأولى للحفاظ على التقاليد الأرستقراطية، لكن نشأة تشارلز كانت أثناء صعود تيارات الهيبيز وموسيقى الروك أند رول والحركات الشبابية المتمردة. جعل ذلك تشارلز يبدو متمردا وسط أسرته رغم هدوئه المعهود، وبينما كان يبدو غريب الأطوار ومنعزلا بين أقرانه في المدرسة والجامعة، كان يقف في منطقة وسطى بين الاثنين، وهذه المنطقة تجلب إليه التعاسة. أصبح على تشارلز أن يتولى مهامه العامة وليا للعهد، وأن يكون أسرته التي تضمن له بقاء العرش في سلالة ويندزور، لكن ليس قبل أن يمتثل لنصيحة قريبه اللورد مونتباتون بأن يستمتع بحياته ويدخل في علاقات عدة قبل أن يستقر. تعددت علاقات تشارلز النسائية، فتعرف أواخر الستينيات إلى كاميلا شاند التي تكبره بعامين، وسرعان ما وقع في غرامها. الحب الذي جمع بينهما لم يلقى ترحيبا من الأسرة المالكة ولا من الأوساط الأرستقراطية البريطانية، خصوصا أن الملك المستقبلي كان عليه طبقا للأعراف أن يجد زوجة شابة وعذراء وبلا علاقات عاطفية وتستطيع كسب قلوب الشعب، ولم تكن أي من هذه الصفات في كاميلا. مجددا لم يختر تشارلز ما يريد، حيث ألحقه القصر بالبحرية الملكية التي أرسلته في رحلة إلى الكاريبي. هذه الرحلة نجحت في إبعاد تشارلز عن كاميلا التي تزوجت عام 1973 أندرو باركر بولز الذي حملت اسمه. عام 1976 أسس تشارلز مؤسسة خيرية تعرف ببرنسس تراست لدعم كل من هو بين 11 و30 من المحتاجين وذوي الهمم والمتعطلين عن العمل والأطفال الذين يواجهون أي صعوبة في التعلم. في بدايتها قابلت المؤسسة رفضاً من بعض الوزراء، وهناك من عدها محاولة من الملك المستقبلي لإقحام نفسه في أمور سياسية، وذلك مرفوض في بريطانيا، وهو ما حدث. It's also extremely nice to know that I share a birthday with a biscuit. I hadn't realised that before, I must say, until today. And it's nice to imagine that perhaps Shakespeare might have written a slightly different ode. You know, can I compare you to a biscuit or something like that? Fully organic and rather nutty. كان تشارلز على خلاف الأجيال السابقة له في الأسرة المالكة مهتما بالزراعة والبيئة، لذلك كان من أوائل من أعلنوا خوفهم من التغير المناخي. هذا الاهتمام من تشارلز يؤثر في جزء من حياته. عام 1977 تعرف تشارلز للمرة الأولى إلى ديانا سبنسر التي كانت تبلغ من العمر 16 عاما فقط. كانت ديانا الأخت الصغرى لسارة سبنسر التي كانت على علاقة بتشارلز في ذلك الوقت، لكن لم ينشأ بينهما أي إحساس، وانتهت العلاقة بسارة. تحتم على تشارلز أن يختار عروسه المستقبلية طبقا لتوجيهات مونتباتن، لذلك وقع الاختيار عليها ليتزوج تشارلز في يوليو 1981 ديانا سبنسر التي تمنحه الطفلين ويليام وهنري الذي عرف بهاري، وأزمة لاحقته لعام 2005 واستمرت توابعها لما بعد ذلك.
I, Diana Frances. I, Diana Frances. Take thee, Charles Philip Arthur George. Take thee, Philip Charles Arthur George. To my wedded husband. To my wedded husband. بدت الزيجة للعالم كأنها واحدة من قصص أميرات ديزني، خصوصاً أن ديانا كانت في العشرين من عمرها وقتها وذات وجه ملائكي جعلها محبوبة من البريطانيين للدرجة التي جعلت الأطفال في أستراليا يهتفون باسمها عوضاً عن تحية الأمير تشارلز. لم يتزوج تشارلز كاميلا، لكنهما ظلا صديقين، أو هكذا بدا الأمر للجميع، إلى أن جاء عام 1986 حيث عادت علاقتهما لتتخطى الصداقة. كانت ديانا تصف الزيجة بأنها كانت مزدحمة. لاحقا اعترفت تشارلز وديانا بخيانة بعضهما، وأكدا أن الخيانة كانت وقت الانفصال غير الرسمي عام 1992. ظل الطرفان متمسكين بالزواج الرسمي مع الإبقاء على علاقاتهما والخروج في مقابلات تلفزيونية يتحدثان فيها عن الأمر. لم يكن أيهما بصدد اتخاذ خطوة جادة لإتمام الطلاق الرسمي، كان قراراً جديداً أجبر عليه تشارلز بعد تدخل الملكة وإقناع الطرفين بإنهاء هذا الزواج عام 1996 بعد عام واحد فقط من طلاق كاميلا من أندرو باركر بولز. On Sunday, the Princess of Wales went to see the Queen and told her for the first time that she had changed her mind about going to Sandringham for Christmas and that she would not go despite her sons joining the rest of the royal family for Christmas. This was rather unprecedented. It's the Princess's turn to have the children this Christmas, so I think that rather shocked the royal family. On the Monday, the Queen decided to write to both the Prince of Wales, obviously her son, and the Princess of Wales, separate letters, basically indicating her desire for an early divorce. وبعد عام واحد فقط قتلت ديانا بحادث مروري في باريس. وقعت اللائمة على تشارلز بيد أنه سافر إلى باريس وتكفل بإعادة الجثمان إلى لندن وترتيبات الجنازة اللائقة بأميرة ويلز، مواجها لأول مرة اعتراضات الملكة التي كانت ترى أن ديانا فقدت الامتيازات الملكية وما فعلته بحق العائلة لا يمكن نسيانه. قتل ديانا حول كاميلا باركر بولز إلى أكثر شخص مكروه في دول التاج البريطاني، لكنها كانت تتجنب الحديث في الأمر مع وسائل الإعلام رغم أنها أصبحت تظهر كثيرا مع تشارلز. لم يعد أمام الملكة إليزابيث والأمير فيليب إلا أن يوافقا على زواج ابنهما بكاميلا بعدما رأيا أن الأمير تشارلز وكاميلا تغيرا. فبالنسبة لتشارلز أصبح وحيداً، أما كاميلا فلم تعد الشابة الجامحة بل أصبحت أكثر التزاماً وهدوءاً ووجهاً مألوفاً في المجتمع بسبب مشاركتها في النشاطات الخيرية. لكن كاميلا مطلقة وزوجها على قيد الحياة، ما يعني بطلان الزواج في القانون الكنسي. كان الحل إتمام الزيجة مدنياً بمباركة الملكة ومن دون اعتراض الكنيسة، لأن تشارلز أنجب ولدين سيخلفانه في ترتيب ولاية العرش. تزوج تشارلز أخيراً كاميلا عام 2005، وفي تحرك استباقي من الملكة إليزابيث الثانية أعلنت أمنيتها بأن تصبح كاميلا ملكة بجوار تشارلز يوماً من الأيام. لن يستطيع أحد منع كاميلا من اللقب، لكن الملكة أرادت فقط أن تمنحها الشرعية أمام الشعب. بعد زواجهما ب10 أعوام عادت الصحافة لتتذكر عام 2005، لكن ليس بسبب الزواج بل بسبب تسريبات ما عرفت بالخطابات العنكبوتية. الخطابات العنكبوتية كتبها تشارلز لبعض الوزراء يعبر فيها عن رأيه ومخاوفه من بعض الأمور السياسية، وسميت بذلك بسبب خط تشارلز الذي يشبه خيوط العنكبوت. الخطابات العنكبوتية أعادت إلى الأذهان الصدامات الدموية بين الملك والثوار وقت حكم تشارلز الأول وابنه تشارلز الثاني. من وقتها تقريباً أصبح الملك لا يعبر عن آرائه،
لكن بالتأكيد يمكنه إبداء مخاوفه وتطلعاته لرئيس وزرائه في الاجتماع الأسبوعي الذي يعقد بينهما كتقليد مستمر إلى الآن. لكن لم يكن هناك أي نص دستوري يمنع أمير ويلز من ذلك. سيزيد ذلك احتمال تدخله كملك في أمور السياسة، وسيعزز الحجج بأن اهتمامه بالتغير المناخي والبيئة ليس إلا محاولة منه ليكون له صوت في السياسة. لم ينكر تشارلز ذلك، لكنه قال إنه كان فقط يقصد تحميس الوزراء والمسؤولين، وإنه إذا كان التدخل لمعرفة كيف يعيش الناس في المدن الداخلية والصغيرة فإنه فخور بهذا التدخل، لكنه في الوقت نفسه يعلم أن المساحة المتاحة له كأمير ويلز لن تكون نفسها حين يتولى العرش. لكن اللافت أنه حين نشرت هذه الخطابات عام 2015 أثارت تعاطف العامة وإعجابهم بالأمير وليس العكس. Pollution and overconsumption of finite natural resources, the very real and rapidly accumulating risk of catastrophic climate change. This last year, for instance, we broke the dangerous barrier of 400 parts per million of CO2 in the atmosphere with the warmest temperatures on record. And we are also confronted by unprecedented levels of financial indebtedness and a population of 7 billion that is rising unsustainably fast. في 22 من سبتمبر 2022 توفيت الملكة إليزابيث الثانية بعد أن تولت العرش 70 عاماً قضاها تشارلز ولياً للعهد. بوفاتها أصبح تشارلز الثالث ملكاً لبريطانيا كأكبر من جلس على العرش، لكنه سيصبر 8 أشهر قبل حفل تنصيبه ملكاً للبلاد. I speak to you today with feelings of profound sorrow. Throughout her life, Her Majesty the Queen, my beloved mother, was an inspiration, an example to me and to all my family. And we owe her the most heartfelt debt any family could owe to their mother, for her love, affection, guidance, understanding, and example. العرش الذي تسلمه تشارلز نظرياً عرش والدته، لكنه فعلياً تسلم دولة مختلفة عن تلك التي حكمتها إليزابيث الثانية 70 سنة كأطول مدة جلوس على عرش بريطانيا. أصبحت بريطانيا أكثر تنوعاً من الناحيتين العرقية والدينية، ثم إن الأصوات المنادية بالاستقلال عن التاج البريطاني خاصة في أستراليا بدأت الازدياد، إضافة إلى عائلة تعرضت لكثير من الفضائح والانتقادات. يجد تشارلز الحل في المكان الذي كانت عائلته تخشاه بالتنازل قليلاً عن التقاليد المحافظة وبدء التجديد. خرج تشارلز الثالث لأول مرة من قصر باكنغهام ملكاً بعد أسبوع واحد من توليه العرش. وقف أمام القصر وصافح بعض الجماهير المحتشدة أمام القصر، وهو ما لم يحدث مرة واحدة طوال 70 عاماً التي حكمتهم سابقته. أبدى تشارلز رغبته حين كان ولياً للعهد في تخفيض عدد أفراد العائلة المالكة، حيث كلفت العائلة في العام المالي 2021-2022 دافعي الضرائب 86,300,000 جنيه استرليني، إضافة إلى الفضائح التي أثارتها صداقة أخيه الأمير أندرو لرجل الأعمال الأمريكي المتهم بالتحرش بالأطفال جيفري إبستين، التهم التي شملت أندرو وأدت بالملكة إلى تجريده من مهامه الرسمية. لكن تقليص عدد أفراد العائلة المالكة خصوصاً في بريطانيا يعد أمراً في غاية الصعوبة، ثم إنه يحتاج إلى وقت طويل. في 5 من فبراير 2024 أعلن قصر باكنغهام إصابة الملك تشارلز الثالث بالسرطان في خطوة مخالفة لتقاليد الأسرة المالكة في بريطانيا التي تقضي بإخفاء الحالة الصحية للملك عن العامة.
يأمل تشارلز الذي يرى نفسه أحيانا مجرد جسر للعرش من والدته إلى ابنه أن يواصل مهامه بتقليص نفوذ الأسرة في الحياة العامة لرفع شعبية الأسرة المالكة قبل أن تبدأ فترة حكم ولي عهده الأمير ويليام.